اهلا بكم متابعي بطولة محترفي بايسون. طبعا السندي يصل الى دور 16 بعد الانتصار اليوم على المجد 1-0. يتواجد معي هنا اللاعبين الصاعدين طبعا ونجوم المستقبل ان شاء الله، نجمي فريق السندي، كابتن مهند حديد، كابتن ابكر الزوري. في البداية مهند الف مبروك. الله يبارك فيك حبيبي. الف مبروك يا زوري. الله يبارك فيك. مهند، واجهت صعوبة في مباراة اليوم؟ والله بصراحة واجهنا صعوبة. الفريق كان اللي قدامنا كويس وكان يلعب في ملعبه، في ملعبك يخليك تلعب. البرد اثر عليكم؟ اكيد اثر، بالذات الشوط الاول كان علينا. الشوط الاول اثر علينا تاثير كبير، لكن الحمد لله تخطينا المرحله الشوط الاول، والشوط الثاني الحمد لله جبنا الهدف. زوري ما شاء الله مدرب علي موسى يقدم لكم خطط وشايفين ما شاء الله تنفيذ واضح في ملعب المباراه، يعني انتم كيف استطعتم من تنفيذ خطط المدرب بهذه السهوله؟ اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، شيء جدا طبيعي. المدرب هو ايش يسوي؟ ارمي التشكيله ونحن ايش؟ ندي الدور اللي في الملعب. والله علي موسى اقسم بالله سوى كل شيء، نحن اللي في الملعب اللي ادينا كل الواجب من كل الناحيات. والله فريقكم تتوقع انه حيوصل قدام مثلا دور 4 نهائي في البطوله هذه ولا الى 16 وخلاص؟ والله ان شاء الله انا اوعد الجماهير واوعد السندي كلهم ان شاء الله الكاس في السندي ان شاء الله. كابتن مهند، تقدم مستويات جميله في هذه البطوله يشيد عليها كل من يتابعون مهند حديد من خلال مشاركاته، يعني السر وراء تميزك وتقديمك مستويات رائعه في البطوله. والله اول شيء اللاعب لازم يكون محافظ على نفسه، والحمد لله انا محافظ على نفسي وانام الحمد لله بدري وداخل صالة الحمد لله والعب، يعني محافظ على نفسي الحمد لله، وعشان كده هذا الاداء طالع من المحافظه على النفس. جمهور الملكي برضه يتابع اكيد هذا اللقاء، يعني عنده مشاركات جايه، انت مهند حديد اكيد تلعب مع الملكي ايضا، ايش اللي تقدمه للملكي في مشاركاته الجايه؟ اكيد اول شيء الملكي فريق الاول وما انكر الشيء هذا، وان شاء الله بدوري التسامح ان شاء الله الملكي قادم بقوه باذن الله. ليش ما دخلوا في البطوله هذه اول شيء؟ صراحه بطوله كبيره عليهم، لسه فريق جديد الملكي. اكيد. زوري كلمه اخيره نختتم فيها اللقاء. والله اقسم ما اقدر اقول شيء الا ان شاء الله ربنا يوفق السندي قدام ان شاء الله. 16 مو الطريقه اللي حيوقفنا، ان شاء الله 8-4 وان شاء الله النهائي، ما نوقف الا في النهائي ان شاء الله. مهند قبل ما نختتم، المصور يقول مدرب مره قاسي على اللعيبه. هو عارف الشيء هذا؟ هو قاسي ولا لا؟ نعم او لا؟ اكيد قاسي، وما ينفع ما ينفع مدرب مره بالمره ما ينفع. خلاص كذا الا نسوي مؤتمر كذا ونلغيه. يعطيك العافيه مهند، نشكرك، نتمنى لك التوفيق ان شاء الله. الله يعافيك حبيبي. شكرا زوري.